يا هلا، واليوم جويستيك اكس بوكس 1 الشفت مالته عطلان. شلون تفسخ الجويستيك؟ سهل. اول شي اعطيك القبق باغي هنا بالطب اليمنى واليسرى من هاي المكان، بس انتبه لا تحفر الكفر طبعا اكيد. طلعت الاولى، ثانيا كذلك نفس الشي. بدنا درب اللواتة. احنا هذا الستيكر هذا انزغف، يعني معناته الجويستيك مفتوح، فنختصرها ونشيل الستيكر بدون ما نزغفه. ادري هذا البراغي شكلها غريب عليك، تحتاج دغنفيستي 8 نجمة، وتفتح البراغي 5 1 2 3 4 5. تجي منه ترفع الكفر تطلع الجويستيك، طلعت بيدك. صاحب الجويستيك نفس ما قلت لكم عنده مشكلة بهذا الشيفت، دغنفيس نرفع هذه اللي شوي اللي فوق ونضغط الدقمة مال هوم اهم شي، وطلعت. مثل ما تلاحظون المسطرة مال الشيفت مكسورة. هسه تجي بالدغنفيس تطلع هذه المسطرة القديمة وطلعت، وتجيب المسطرة الجديدة قاعدها بنفس مكانها القديم. ومثل ما تشوفون قعدت تمام. تجي ترجع تركبها بمكانها، يعني مبينة ما يحتاج اروح القاضي. تمام. وبس شي تتأكد منها بالضغط، المرات تجي طويلة شوي، راح تجيب الكفر ترجع تقعده بمكانه. اهم شي هذين اللياط الاثنين الحدايد مال الباتريات ترجع تقعدهن، الشفتات تضغطهن وتضغط الكفر عليه. تجي تقعد هذا الكفر وتشد الخمس براغي كلهن. تجيب اللياط بس الاولى كذلك نفس الشي، الطبق مال البطاريات وكملت الجويستيك. وبس هذا كان كل اللي بالفيديو اليوم. انا ليث فاضل سويت الجويستيك مال اكس بوكس 1 فات اليوم. انت ايش سويت؟